خليني نقولها بكل صراحة وبلا مجاملة، اللي صاير في المغرب اليوم حاجة ما عادش نجم نتعدى عليها مرور الكرام. مقر الكاف الجديد في المغرب هذا مشروع مش معمول هكاكا، هذا مشروع دول تعمل عليه 20 سنة باش توصل. تدخل تلقى تنظيم، بنية، تكنولوجيا، مساحات مدروسة، خدمة احترافية، تحس روحك في أوروبا مش في إفريقيا. وحفل جوائز الكاف بالله شوفوا كيفاش المغرب قدم روحه، إخراج، إنارة، ديكور، لوجستيك، كل شيء راكب على بعضه بطريقة نظيفة. تقول كأنك تتفرج في حفل من حفلات الاتحاد الأوروبي مش اتحاد أفريقي. هذيك خدمة ناس تفكر، ناس تحضر، وناس تبني خطوة خطوة. وزيارة الأستاذ خالد حسني والزملاء الآخرين زادت وضحت الصورة أكثر. ما شافوه في الرباط من بنية تحتية ما تتسماش صدفة، هذه رؤية طويلة، هذه سياسة رياضية كاملة. الملاعب في الرباط، مولاي عبد الله، مولاي الحسن، البريد، كلهم يعطوك انطباع واحد. المغرب يخدم في صمت ويمشي للقدام. أرضيات ممتازة، غرف ملابس حديثة، فضاءات محترمة، وحتى التدبير والتنظيم على أعلى مستوى. المغرب ماشي في طريق واضح، موش غير يبني ملاعب، يبني منظومة كاملة، ملاعب، مراكز تكوين، طرقات، نقل، سياحة رياضية، كل شيء مربوط ببعضه. وهذه النقطة المهمة. المغرب ما يخدمش للكاميرا ولا للصور، المغرب يخدم باش يكسب موقع في إفريقيا وفي العالم. أنا أقولها بكل واقعية، برشا دول لازم تشوف وتتعلم. اللي عملوا المغرب في 10 سنين مش سهل ومش جي من فراغ، وهذه بداية فقط، باقي القادم أكبر. وصدقوني كي نقول القادم أكبر ما نقولهاش شعارات، لأنه المغرب اليوم مش فقط يحضر لفعاليات صغيرة ولا متوسطة. المغرب داخل على مواعيد كروية عالمية، أولها تنظيم كأس إفريقيا، وثانيها المشروع الأكبر كأس العالم 2030. باش تنظم كأس إفريقيا وحدها يلزمك ملاعب جاهزة، فنادق، مطارات، طرقات، مراكز تدريب. والمغرب اليوم عنده هالمنظومة جاهزة بنسبة كبيرة، ما هوش يجري في الوقت بدل الضائع، بالعكس يسبق في الوقت. وكأس العالم هذا ما هوش مشروع دولة، هذا مشروع قارة كاملة. المغرب فاهم حجمه، فاهم مسؤوليته، فاهم اللي العالم الكل باش يعطيه الضوء. ولهنا نشوفوا الفرق. المغرب يخدم بعقلية الاحتراف، يحضر للحدث من توا، يطور الملاعب، يشيد مشاريع جديدة ويجهز الموجودة. ملعب الدار البيضاء الجديد، ملاعب مراكش وطنجة والرباط، كلها داخلة في منظومة تجهيز عالمي. ما فماش دولة في إفريقيا اليوم تحضر بنفس النسق، بنفس الرؤية، وبنفس الهدوء. بكل واقعية المغرب ماشي يصير مركز كروي في شمال إفريقيا وإفريقيا كاملة، واللي شفناه في مقر الكاف وفي حفل الجوائز ما هو إلا رسالة صغيرة على حجم المشروع الكبير. المغرب راهو ماشي للقدام، والثقة كبيرة إنه كأس إفريقيا باش تكون الأفضل في التاريخ، وكأس العالم باش تكون نقطة تحول للمنطقة الكاملة. هذا شغل دولة مؤمنة بقدراتها، والقادم فعلا أكبر. حوالي 10 مليار دولار، بالضبط 9.6 مليار دولار، ما يقارب 96 مليار درهم. ببخي 10 درهم، الدولار يجيب 10 درهم في الكونفرسيون. المغرب بالقرار هذايا يظهر لي عملت تنجيزة أخرى في الدومين نتاع الكومبيتيتيفيتي نتاع الاندستري نتاعها، وتوفير في نفس الوقت نقل المساكنين نتاعها اللي هو محترم ولائق. النقل الفيروفيير في العالم الكل نعرفوا اللي ترانسبور فيروفيير أرخص نقل سكة حكاية، أرخص نقل في العالم، أرخص من الطيارات، أرخص من السفن، وأرخص برشا من الشاحنات اللي قاعدة تتنقل كل يوم على الطرق وتخلق في مشاكل في الزحمة وكذا وكذا. اليوم المغرب أخذت القرار الهام هذايا، القرار أنه باش 43 مدينة في الوقت الحالي فما 23 مدينة فقط اللي هي قاعدة يوصلها السكك الحديدية. 43 مدينة في المغرب، يعني 87% من جملة البوبولاسيون تاع المغرب
مقابل 51%. اليوم كان 50% بركه في البوبولاسيون يوصلها شمن فير، باش يولي 87%. يعني بريسك المواطنين الكل نتاع المغرب يوليوا ممكن انهم ياخذوا السكك الحديديه في بلاصه ياخذوا النقل الخاص ولا لي بيوس ولا الامور الاخرى. فاليوم القرار هذايا فريمون معناها شجاع، ونفس الوقت يوري لي فما اون فيزيون في المغرب قاعده الرجوان معناها دوتر ديسيزيون اللي هما كبار خذتهم المغرب قبل في لي زايروبور الكبار اللي عملتهم، في المواني الكبيره اللي عملتهم، ويوري انه اليوم لوفيس ناسيونال دو شمان فير نتاع المغرب عندها طموحات باش تكون شركه من اهم الشركات نتاع النقل في افريقيا الكل. قلنا 43 مدينه باش يقع ربطها بالسكك الحديديه، و 12 مطار دولي في المغرب باش يقع ربطها بالسكك الحديديه. شو معناها تنزل في المطار تاخذ ترين، من الترينو تمشي وين تحب انت في البلدان الاخرين من 43 مدينه اخرى. يعني حاجه ممتازه. تشوفوا احنا في تونس ناخذوا مثلا تونس كرفاش، اللي يسكن في الجنوب واللي يسكن في الحق معاناه. بينما توا المغاربه فهموا الحكايه. وانت كي تنزل في مطار الرباط ولا مراكش، في مراكش من المطار تاخذ الترينو، من الترينو يهزك ديريكتومون تمشي به الكذا والكذا يوصلك المطار ديريكتومون. من هذا اللي توريست اللي يجيو من المطار يمشي ديريكتومون ينزل في وسط البلاد. اللي كان موجود في باريس، كان موجود في برلين، كان موجود في برشلونه، في البلدان الكل اللي موجود فيهم النقل السكك الحديديه متوفر، كاليتي باهيه. ما نحكي لكمش انا خذيت اخر مره لشمنت فير في ترينو في نتاع هذا رابيد اللي المغرب عملته في ما بين اسمها كازابلانكا ومراكش. ان لوكس اكستراوردينير، ورابيديتي نتاع ترينو ultra رابيد. كل ما تصوروه كمرافق موجوده في الواحد، اكل شرب كليماتيزاسيون موزيك دوس معامله طيبه. يعني بصراحه حاجه ممتازه جدا للمواطنين، وسعر رخيص، هذا مش سعر معناها غالي، بالعكس معناها فريمون منافس جدا بالمقارنه انك تاخذ بيوس ولا السياره نتاعك، بالعكس مصلحتك واضمن لك باش تاخذ التران. دونك اليوم المغرب مشات دون سو سونس. وفما بالنسبه لزاد لي بور زاد كيف دو نوفو بور كي فون تاتر توشي بالشمان فير هذايا. البور نادور ويست مات، هذا من اهم الموانئ الجدد اللي قاعد تبني فيهم المغرب. دونك المغرب خمت في المطارات، خمت في الموانئ باش البضاعه، في المطارات نقل المسافرين، و 43 مدينه في المغرب ب 10 مليار دولار انفستيسمون باش تقدر تغطيها. نثمنوا برشا. كل بلاد في افريقيا تمشي في الشمان فير احنا نفرحوا، لانه سي ان موديل اكوبيي، سي ان موديل يفو سون انسبيري، وحاجه اللي لازمنا في تونس. شمان فير شركه نقل نتاع الواحد جات لوبورتونيتي توا في تونس باش نحاولوا نعطيو خدمه احسن. انا بصراحه واحد من الناس في تونس كي تجيني لازمني ناخذ ترينو في تونس نخمم فيها 3-4 مرات. ما نخبيش عليكم 20 سنه التالي ما تغيرتش الامور، نفس الفاغونات، ولكن الكاليتي نتاع السيرفيس في الترينو ولا ياسر ضعيف برشا. يليت معناها نظره الموضوع هذا، يليت ترينوات رابيد، يليت كونفور، والفلوس موجوده. معناها اذا كان فما اون فولونتي في الموضوع هذايا راهو فما دي كريدي كون بو بروندر. على الاقل نبداو بشويه. فنسيت نقطه هامه ياسر المغاربه عملوها باش يقع صنع محلي نتاع الترينوات هذوما اللي باش يتعملوا. اون غروند بارتي دو لا برودكسيون تاع لي تران اللي باش يستعملوهم باش يصنعوا في المغرب. لكن نهار يا جماعه انا قاعد جو ريغاردي دي دوكيومون ويتيح تحت يدي تصويره نتاع شكون؟ نتاع الماريشال تيتو. الماريشال تيتو كان رئيس نتاع يوغوسلافيا في زياره لتونس في وقته هو. ماريشال تيتو في يزور في الدبو نتاع شمان فير في تونس الواش. يباري انه في تونس كان يوغوسلافيا وتونس عملوا كوبيراسيون وكانوا يصنعوا لو تران في تونس. يعني من حكايه 50 سنه التالي كان في تونس تصنيع نتاع الترينو في تونس في السن سي اف. توس التكنولوجي جابوها لنا يوغوسلافيا كانت متقدمه برشا في الامور هذيا توسكي اندستري لورد. خليناها دو كوتي، واليوم نسينا ما عادش نعرفوا نصلحوا حد شيء، ما عادش نعرفوا نعملوا حد شيء. هذاك علاش معناها بالنسبه لنا الموديل نتاع المغرب سي موديل انسبيرون
نشوفوه ونشوفوا اي بلاد اخرى